الكيان SCP-001 أو الملاك الغامض حارس البوابة من فئة كيتر هو أخطر كيان في منظمة ال SCP لدرجة إن مستحيل احتوائه أو الاقتراب منه أو حتى عمل تجارب عليه، لأن أي تجربة بتتم عليه بتكون نتيجتها كارثة بمعنى الكلمة، وبيكون ضحاياها بمئات الآلاف من البشر. وفي كوارث حصلت على الأرض راح ضحاياها ملايين البشر، والكوارث دي كانت بسبب ضربة واحدة من حارس البوابة المرعب. ال SCP-001 هو أول كيان في منظمة ال SCP، وهو السبب الرئيسي في إنشاء المنظمة من البداية. الكيان ده موجود في مكان مش معروف بين نهري دجلة والفرات، وواقف قدام بوابة ضخمة جدا، ومستحيل إن أي حد يقرب منه أو من البوابة اللي بيحرسها. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة حلقات منظمة ال SCP. معاكم حميلي أنوبيس. الكلام عن النهارده هو اخطر كيان في منظمه ال SCP، واللي اكتشافه كان السبب الرئيسي في انشاء المنظمه من البدايه. لكن في نفس الوقت هو مش في خطوره باقي الكائنات الموجوده في المنظمه، ده لانه هادي اغلب الوقت ومش بيتحرك من مكانه ابدا، ولكنه قادر انه يدمر المنظمه بالكائنات اللي فيها بالكوكب كله. طب ازاي يعتبر اخطر كيان في المنظمه ومش في خطوره باقي الكائنات الموجوده فيها، على الرغم من كده ان هو ممكن يدمر المنظمه بالكائنات الموجوده فيها كلها؟ هنعرف كل ده مع بعض، بس يا ريت تنزل تعمل لايك واشتراك في القناه وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد. وغير كده ان الاحصائيات بتقول ان 97% من اللي بيتفرجوا مش بيشتركوا اصلا، يعني ايه بيتفرجوا ويجروا. فيا ريت ما تكونش واحد من الناس اللي بتتفرج وتجري، وتنزل دلوقتي تعمل اشتراك في القناه وتفعل الجرس وتعمل لايك بالمره. ايه، عملت لايك خلاص؟ طب يلا بقى نشوف الفيديو مع بعض. ل SCP-001 أو الملاك حارس البوابة كيالوس هو كيان ضخم جدا على شكل بشري، يعني ليه جسم بشري مكون من دراعين ورجلين وراس. طول الكيان ده 380 متر، وطاير على ارتفاع 200 متر في الجو من سطح الأرض. عادة ال SCP-001 بيكون ليه 4 جناحات، لكنه في الحقيقة بيملك حوالي 108 جناح، بيكونوا عبارة عن لهب أو أجنحة عادية، بيكونوا خارجين من كتفه ودراعاته ورجليه وظهره، وماسك في إيده سلاح عبارة عن سيف مضيء وضخم جدا جدا جدا. السيف اللي في ايده ده خارج منه ألسنة لهب درجة حرارتها أقوى من درجة حرارة الشمس، ورغم الحرارة العالية جدا اللي طالعة منه فهي مش مؤثرة أبدا على درجة حرارة الجو في الأماكن المحيطة بمكان الاحتواء الموجود بين نهري دجلة والفرات. الكيان ده مكان احتوائه هو نفس المكان اللي اكتشفوه فيه، وده لأن مستحيل احتوائه داخل المنظمة بسبب قوته الغريبة وحجمه المرعب، وبيتم مراقبته من موقع خاص بالمنظمة اسمه موقع صفر، وبيتم المراقبة منه بالمناظير. والموقع ده بعيد عن ال SCP-001 أو حارس البوابة ب10 كيلومتر، ودي تعتبر المسافة الآمنة لتجنب أي ضرر من ال SCP-001. موقع الكيان ده مش معروف لأي حد من موظفين المنظمة، معروف بس للمدراء ومجموعة تانية من المنظمة بيعتنقوا الديانات الإبراهيمية. والأديان الإبراهيمية هي الإسلام والمسيحية واليهودية، وأنا أصلا ما بحبش أتكلم في الأديان بس حبيت أقول لكم. والمجموعة دي بتكون مهمتهم إنهم لو لاحظوا أي نشاط لل SCP-001 يبلغوا الإدارة المركزية للمنظمة عشان ياخدوا الاحتياطات اللازمة وإطلاق حالة الطوارئ القصوى، لأن نشاط ال SCP-001 معناه نار هتسبب دمار العالم. وفي الوضع ده الاحتياطات الوحيدة بتكون عبارة عن ماء مرئي من رجل دين، وسبحة وصليب وقرآن وإنجيل أو أي رمز لرموز الديانات الإبراهيمية، يعني نفس الاحتياطات اللي بتعملها لما يطلع لك عفريت. ال SCP-001 واقف في مكانه من سنين كتير، واقف ماسك السيف بتاعه وباصص لتحت كأنه بيدعي أو بيصلي أو مستني أمر، وهو ثابت على نفس الوضع ده وما اتغيرش أبدا. طيب كده ال SCP-001 مش بيتحرك يبقى مش مؤذي؟ ال SCP-001 أي كائن سواء إنسان أو حيوان أو جماد بمجرد ما يقرب لل SCP-001 لمسافة 1 كيلومتر بيتم إبادته عن طريق السيف اللي في إيده، ومن قوة حرارة السيف ده بيكون تأثيره على الشيء اللي قرب منه سواء كان الشيء ده جماد او انسان او حيوان انه بيتبخر بمعنى الكلمه، وما بيبقاش ليه اي اثر او حتى رماد. ال SCP-001 من وقت اكتشافه لحد دلوقتي تم عليه 6 تجارب فقط، وكانت نتيجه التجارب دي كارثيه. التجربه الاولى وكانت ان منظمه ال SCP جهزت فريق كامل اسمه الفريق بي، وادتهم اوامر صارمه بانهم يقربوا من ال SCP-001، لكن بمجرد اقتراب الفريق بي من SCP-001 بمسافه 2 كيلومتر الفريق
الفريق بالكامل لف ورجع تاني. وقتها ادوهم اوامر بانهم يقربوا من SCP-001 اكتر وما يلفوش ويرجعوا والا هيتم معاقبتهم، لكنهم في الوقت ده قالوا انهم بيسمعوا اوامر في دماغهم بانهم يرجعوا مكانهم تاني، والاوامر اللي بيسمعوها دي مش بيقدروا ما ينفذوهاش. في الوقت ده قائد الفريق اخدهم وقرب اكتر لل SCP-001، ومجرد ما قربوا منه لمسافة 1 كيلومتر كلهم اتبخروا في مكانهم وكأنهم بخار ماء طاير في الجو. ولما دققوا في الموضوع اكتشفوا ان اللي حصل ده بواسطة قوة خارقة ومدمرة اقوى من قنبلة هيروشيما النووية بمراحل، ولكن تأثيرها كان محدود في مكان معين وهو مكان الفريق بي. وقالوا وقتها ان دي قوة السيف اللي في ايده. التجربة التانية فقررت منظمة ال SCP بانها توجه لل SCP-001 طيارة درون او الطيارة بدون طيار عشان يقدروا يصوروه بشكل اقرب وبشكل كامل. ومجرد اقتراب الطيارة دي منه لمسافة 1 كيلومتر انفجرت ومبقاش ليها اي اثر. في اللحظة دي قررت منظمة ال SCP انها تبعت 100 طيارة دفعة واحدة ومن اتجاهات مختلفة عشان تشتت انتباه الكيان ده، وقالوا ان اكيد طيارة منهم هتنجح وتقرب من الكيان ده وتصوره. وفعلا الطيارات قربت منه وكسرت حاجز الكيلومتر، وبمجرد وصولهم للكيان ده وبمسافة نص كيلومتر انفجرت كل الطيارات في لحظة واحدة. والتجربة الرابعة واللي كانت غريبة شوية ان المنظمة قررت يضربوا 3 صواريخ على الكيان ده من موقع تابع للمنظمة على بعد مسافة 15 كيلومتر من ال SCP-001. وفعلا تم اطلاق الصواريخ عليه، ولكن حصلت المفاجأة ان ال SCP-001 صد جميع الصواريخ بالسيف اللي في ايده. ومش بس كده، ده وجه ضربة قوية جدا فجرت المكان اللي تم اطلاق الصواريخ منه وقتل جميع الاشخاص اللي كانوا في المكان ده. والتجربة الخامسة كانت اخطر تجربة فكر فيها مدراء المنظمة، والتجربة دي كانت عبارة عن اطلاق صاروخ باليستي عابر للقارات اللي بيستخدم في الحروب ومزود برأس نووي. تم اطلاقه من غواصة تابعة للمنظمة في المحيط الهندي بتاريخ 26 ديسمبر 2004. وطبعا ال SCP-001 صد الصواريخ ووجه ضربة عنيفة جدا للغواصة اللي اطلقت الصاروخ ده، والضربة دي من قوتها سببت كارثة تسونامي اللي حصلت في 26 ديسمبر 2004 واللي كان ضحاياها اكتر من 300 ألف شخص. في الوقت ده قررت المنظمة انها توقف التجارب عليه، ولكن بعد فترة قرروا انهم يستعينوا بال SCP-076. اللي ما يعرفش ال SCP-076 هو محارب غامض جدا من حضارة قديمة مش معروفة، لقوه في مكان مجهول داخل تابوت مكعب وعليه طلاسم غريبة. والمحارب ده جسمه قوي جدا وصلبه متغطي بالوشم وعنده مهارة قتال عالية وبيقدر يخرج أسلحة مختلفة من العدم، وطبيعته انه عدواني لأقصى درجة وبينفذ جميع الأوامر سواء كانت قتل أو اكتشاف. ده غير ان أي جروح بتحصل له مهما كانت خطورتها بمجرد ما بيرجع للتابوت بتاعه بتختفي. لكن الغريب في الموضوع ان هم لما طلبوا منه يقرب من حارس البوابة وطلبوا منه انه يقرب من الكيان ده لأقرب نقطة ممكنة، وافق واتجه فعلا ل SCP-001. ولكن لما قرب منه بدأ التوتر يظهر عليه وبدأ الوشم اللي مغطي جسمه يختفي او يتغير تدريجي، وطلب منهم انه ينسحب من المهمة. وفعلا انسحب من المهمة ورفض بشكل قاطع انه يكمل المهمة وما قالش سبب رفضه. في الوقت ده قررت المنظمة انها توقف اي تجارب على الكيان ده بسبب الخسائر الكبيرة في الارواح اللي سببها. طيب ليه اسمه حارس البوابة؟ ده لان منظمة ال SCP بتقول ان الكيان ده في وراه بوابة ضخمة جدا، وفي ورا البوابة دي حديقة شكلها غريب جدا مش موجود ليها مثيل على الارض، موجود فيها عدد كبير من نفس الكيان ال SCP-001 لكن بحجم اصغر منه بكتير، وعدد كبير جدا من الاشجار الفواكه الغريبة اللي مش معروفة. لكن الشجرة الوحيدة اللي قدروا يتعرفوا عليها هي شجرة التفاح، ولقوا جنبها شجرة ملفتة للنظر مطلعة فواكه غريبة، والفواكه دي مضيئة بشكل غريب جدا اطلقوا عليها شجرة الحياة. وطبعا منظمة ال SCP مش بتطلع المعلومات الكاملة عن أي كيان موجود فيها، وبالتحديد وبالأخص الكائنات العالية الخطورة زي حارس البوابة ده. قلنا في أول فيديو إن حارس البوابة أخطر كيان في المنظمة، لكن مش في خطورة باقي الكائنات الموجودة فيها، وده لأن ال SCP-001 مش بيهاجم أي حد من غير سبب ولا بيقتل بشكل عشوائي زي باقي الكائنات الموجودة في المنظمة اللي ممكن تقتل في أي حاجة وخلاص، يعني رايحة مع الرايحين. والكيان ده ال SCP-001 أو حارس البوابة هو ثابت في مكانه مش بيتحرك، لكن بمجرد ما تقرب منه ل1 كيلومتر زي ما قلنا هتتبخر في مكانك وكأن قنبلة نووية اتضربت عليه. وده السبب اللي خلاه أخطر كائن في المنظمة، لكن مش في خطورة باقي الكائنات الموجودة فيها، إن هو ثابت في مكانه مش بيهجم غير اللي يقرب منه. لكن باقي المخلوقات خطورتها في إن هي بتهجم على أي حد وخلاص. وهنا نكون وصلنا لنهايه الفيديو. لو عجبك اعمل لايك واشتراك في القناه وتفعل الجرس عشان يوصلك الفيديو الجاي، ولو في اي كائن عايز نتكلم عنه الفيديو الجاي اكتبه لي في الكومنتات تحت. وبس، يلا سلام.